السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الهداة المهتدين، وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن يجعلنا ممن تحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله عز وجل في من عنده. أيها الإخوة، العباد مجبولون على الخطأ والتقصير، وقد جاء في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. وهذا يدل على أن العبد مجبول على الخطأ والتقصير والذنب، لكن الموفق من وفقه الله عز وجل للتوبة، من وفقه الله عز وجل لطلب مغفرة الذنوب وتكفير السيئات والعفو عن الخطايا والسيئات. هذا هو المطلوب من العبد. والله عز وجل أيها الإخوة حث عباده على التوبة، وحث عباده على طلب المغفرة منه جل وعلا. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ويقول الله عز وجل: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. هذا هو المطلوب أيها الإخوة، أن نتوب إلى الله. فإذا كان الله عز وجل هو الذي يأمرنا بالتوبة ويأمرنا أن نرجع إليه ونسأله المغفرة عن السيئات، فلماذا نعرض عن التوبة ونقل منها؟ وقد جاء في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 70 مرة، 70 مرة في اليوم. وفي حديث الأغر المزني رضي الله تعالى عنه في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. يقول ابن عمر رضي الله تعالى عنه: إنا لنعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المجلس الواحد، يعني في الجلسة الواحدة: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. يعني هذا وهو الرسول عليه الصلاة والسلام وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر عليه الصلاة والسلام. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا في كل ليلة نزولا يليق بجلال الله عز وجل وعظمته. ينزل ربنا إلى السماء الدنيا في كل ليلة فيقول: هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له، هل من داع فأستجيب له. هذا وهو رب العزة والجلال يسأل عباده أن يتوبوا إليه ويستغفروه ويرجعوا إليه. كم نستغفر الله عز وجل في اليوم؟ كم نذنب ونخطئ ونقصر في جنب الله عز وجل ثم لا نرجع ولا نتوب إلى الله عز وجل. الله عز وجل ذكر في كتابه أنه غفار، أي كثير المغفرة، وإني لغفار لمن تاب، يعني كثير المغفرة الله عز وجل. لكن ارجع إليه وتب واستغفر واطلب أن الله عز وجل يعفو عنك ويتجاوز عن السيئات.
أيها الإخوة، إن السيئات نوعان: صغائر وكبائر. فأما الصغائر فإن الله عز وجل يغفرها بعمل الحسنات والتوبة والاستغفار، كما قال الله عز وجل: إن الحسنات يذهبن السيئات. وكما بين عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: الصلوات الخمس ورمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. والله عز وجل يقول: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. لكن الكبائر تحتاج إلى توبة خاصة بها. فإذا كنت مرتكبا لكبيرة فأسرع بالتوبة إلى الله عز وجل، واعلم أن لذلك شروطا 3: أولها أن تقلع عن هذا الذنب، لأنه لا ينفع أن تستمر على الذنب نفسه ثم تريد أن تتوب. اترك الذنب هذه الكبيرة اتركها لله عز وجل. الأمر الثاني أن تعزم على أن لا تعود إلى هذا الذنب، فإن عدت بعد ذلك فهذا يحتاج إلى توبة أخرى. لكن الذنب الذي أنت مقيم عليه اعزم على أن لا ترجع إلى هذا الذنب مرة أخرى. الثالث الندم، أن تندم. وقد جاء في الحديث النبي عليه الصلاة والسلام قال: الندم توبة. إذا ندمت كيف تعصي الخالق العظيم جل وعلا وهو رب العالمين الذي خلقك وأطعمك ورزقك ورباك ثم تعصيه؟ فتندم على هذا الأمر أنك ارتكبت هذه الكبيرة والمعصية. وإذا كانت هناك حقوق للعباد فيجب أن تعيدها، كما قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: فليتحلل منه اليوم. من كانت له عند أخيه مظلمة فليتحلل منه اليوم، لأنها لا تزال درهم ودينار كما قال عليه الصلاة والسلام. وأما في الآخرة فستجازى من حسناتك، تؤخذ من حسناتك وتعطى له، فإن فنيت حسناتك أخذ من سيئاته ثم وضعت عليك ثم طرح في النار. ينبغي أيها الإخوة أن نستشعر أن التوبة لله عز وجل. إلا الذين تابوا وأصلحوا، ثم قال: وأخلصوا دينهم لله. ينبغي أن تخلص النية لله عز وجل. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. أخلص النية. ما تركت هذه المعصية والسيئة والذنب لأجل فلان أو لأجل أن فلانا يراك أو لأجل عملك أو لأجل أمر من أمور الدنيا. ما تركت هذا إلا ابتغاء رضوان الله عز وجل الخالق العظيم جل وعلا. ثم أيها الإخوة، ينبغي أن نعلم أن الله عز وجل يفرح بتوبة عبده، كما قال عليه الصلاة والسلام كما في صحيح البخاري: لله أفرح بتوبة عبده من رجل فقد بعيره وعليه متاعه. الله عز وجل أفرح بهذا من هذا ثم وجده، فما ظنك بحاله؟ وقد جاء في صحيح مسلم موسعا هذا الحديث أن رجلا قال أي قيل ونام تحت شجرة وعلى هذا البعير زاده ومتاعه، فلما استيقظ وجد أن البعير قد شرد وذهب، ثم ذهب مع هذه الجهة وهذه الجهة وهذه الجهة يبحث وينظر أين ذهب هذا البعير فلم يجده، ثم تعب فنام إلى مكانه، رجع إلى مكانه ونام، فلما استيقظ إذا ببعيره أمامه. ما ظنك بهذا الشخص؟ كيف سيفرح؟ سيقع في مهلكة لو لم يجده. الله عز وجل أفرح بتوبة عبده من هذا. انظر إلى الله عز وجل وكرمه وإحسانه. لكن الموت
يأتي بغتة فلا تدري متى سيأتي. الله عز وجل يقول إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. يتوبون من قريب مباشرة، يرجع إلى الله. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. خلاص ذهب وقته. الله عز وجل ناداك وأمهلك لكنك لم تستجب. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. كل الذنوب يغفرها الله عز وجل مهما حصل من ذنب، حتى الشرك يغفرها الله عز وجل، لكن يحتاج إلى توبة، يحتاج إلى رجوع. فمتى سترجع وأنت في زمن المهلة ولم يبغتك الموت؟ والموت لا يعرف صغيرا ولا كبيرا. كم من شاب قوي مات فجأة ثم ندم، لكن لا ينفع الندم، خلاص ذهب المهلة وذهب الوقت الذي كان ينبغي أن يرجع ويتوب فيه إلى الله عز وجل. فالبدار أيها الإخوة المسارعة إلى التوبة، فإننا لا ندري متى يفجأنا الموت. ثم إن الله عز وجل قد أنعم علينا وتكرم بأنه مهما أسأت أذنبت ثم استغفرت وتبت وتاب الله عليك ثم رجعت ثم أذنبت مرة أخرى وثانية وثالثة ورابعة وخامسة، والله عز وجل يتوب عليك ويقبل توبتك. هذا كرم من الله عز وجل. وبعض الناس يأتيه الشيطان ويقول كيف تتوب؟ أنت عندك سيئات ومعاصي عظيمة وكثيرة، استمر على سيئاتك. ثم يستمر على أعماله السيئة، وكما وصف النبي عليه الصلاة والسلام مثل هذا الذي ينكت في قلبه نكت سوداء حتى تجتمع عليه فيصبح قلبه كالكوز مجخيا، أي فقال لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. هذا ما عاد ينفع فيه. فأوصيكم أيها الإخوة ونفسي بتقوى الله عز وجل والتوبة والرجوع إليه، فإن الله عز وجل يحب التوابين ويحب المتطهرين. أسأل الله عز وجل أن يغفر ذنوبنا ويكفر سيئاتنا ويرفع درجاتنا ويجعل أعمالنا خالصة لوجهه. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.